عمرها ما تعطي هذاك لو فوليوم. دونك il faut mettre des fois des prothèses plus de la graisse et des fois خصك حتى تصغر هذاك لوطخ سان. دونك ça dépend تاع les indications. زعما ماشي كل باسيونت عندها لانديكاسيون ديالها. دونك سي با graisse pour tout le monde ou la prothèse pour tout le monde. Ça va dépendre de بزاف لي فاكتور. et كاين اللي كتحتاج غير لا غريس، كاين اللي كتحتاج لي بروتيز، كاين اللي كتحتاجهم بجوج. داكور اوكي. وبالنسبه لي بروتيز هذوك اللي كنتي وريتي لي لا دغنيغ فوا دوك الجداد وي موتيفا سميتهم زوينين هادو. هادوك هما اخر حاجه خرجت. لا هما شحال هادي هما كاينين غير هما سيتادير لافونتاج ديالهم دابا اaujourd'hui سي كو عندهم ان لو جيل ديالهم مرطب دونك ما كتحسش كو دايرين بروتيز. Deuxième chose, عندهم une garantie à vie. Donc ça veut dire que garantie à vie, ça veut dire quoi? Ça veut dire que ça veut pas dire que ما عمرك ما خصك تبدلي لي بروتيز. Ça veut dire que لو وقع شي مشكل لا بروتيز دابا 10 سنين ولا 15 عام ولا 20 عام، la maison commerciale اللي كتبيعهم elle vous redonne des prothèses. Mais c'est une bonne marque. Ouais, c'est surtout que c'est une très bonne marque. ما نقولش احسن من les autres marques. Mais quand même عندها des atouts اللي حنا les chirurgiens كنختاروها parce que voilà, il y a des atouts par rapport aux autres. C'est surtout le gel. Je dis d'abord هذا le gel ديالهم مرطب هما هادو شوف ملي كدير لا c'est vraiment un gel qui est très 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 doux donc ما كتحسهاش. وحتى la forme elle donne une forme عندهم une forme اللي سميتها ergonomique اللي qui est une forme très naturelle ما كتكونش هذيك la forme ronde بحال un ballon. Donc oui, انا je les recommande. C'est de مزيانين. غادي نعاودو ندوزو للوجه. واش عندك دكتور شي حاجه نتاع التقشير بيغمون؟ سي لي ديرماتو. سي لي ديرماتو كي فون سا. خرجت شي حاجه جديده ابار لو بروفيلو؟ Il y a plusieurs. كاين دابا un nouveau mais il est nouveau hein, donc احنا à peine on est en train de l'essayer donc on peut pas trop en parler mais c'est un inducteur du collagène. غير هو مديرو pour les quand il y a هو كيعطي un tout petit peu de volume وكيبقى sur 2 ans. هو يعاون le collagène ديالك à se reproduire et en même temps غادي يعمر mais très peu. Mais surtout كيبقى 2 ans. Donc c'est surtout ça l'avantage. La plupart كيبقاو 1 an. Donc on est en train de l'essayer. Donc on peut pas trop en parler parce que ça fait pas très longtemps qu'on le met. Donc بغيت نشوف شحال كيبقى. وبغيت نشوف le résultat اللي كيعطي les patients et on en parlera davantage. بديتيها دكتور ولا مازال ما جبتيش؟ On a fait des patients ici. C'est ce produit là. انا جايه. غير تجي نجربوا نديروا نشوفوا واش كون الميتر. انا ما بغيتش باقي ندير غير الفيلر وداك الشيء فمي مي وجهي. انا باغيه ندير شي حاجه كنفيق عاوتاني زوينه. فاش كنت كندير البروفيلو كنت كنفيق ديما مزنقه وجهي كيبان هكا بون مين. هو le profilo c'est un excellent produit, ça reste toujours un excellent produit. un excellent produit. هذا ماشي remplace le profilo. لا بحيث le profilo c'est-à-dire comme شي حاجه qui va stimuler le collagène بلا ما تعمر c'est l'idéal. وهذاك c'est le profilo. Mais كاين quand même اللي كيبغي يعمر un petit peu. هنا on demande les fils tenseurs. Donc انا ما كنستعملهمش les fils tenseurs. علاش؟ حيت ما كنلقاش انا les fils les brides. Donc c'est pour ça que انا الحاجه ملي ما كتعطينيش ان ايفي ou quoi que ce soit استعملتهم il y a très longtemps مع ما عطاونيش les fils les brides donc ما بقيتش كنستعملهم. وهاد العمليه نتاع قطع الجفن هذيك la blépharoplastie سهله. هذيك c'est une opération très simple. Anesthésie locale كدار فيها 1 heure de temps 45 minutes. Il y a des petits points كنزولوهم بعد 6 ايام très rapide. Voilà. ouvre la rajeunit. فاش كنهضروا على رفع الحاجب هي اللي كترفع الحاجب نو رفع الحاجب سي البوتوكس. سي البوتوكس ولا كاينه عمليه اللي كيكون عندهم فريمون الحاجب اللي هو هابط او اللي دروا ما عندوش هذيك لاكورب اللي كنديروها ليفتينغ اللي كيتسمى كنديروا له الليفتينغ نتاع لو سورسيل. هذه كتزول غير هذه الجليده اللي كاينه هنا. كاين اللي كتكون عنده هذه الجليده سورتو كتبغي دير دو ماكياج دو ايلاينر ولا شي ولا هذا ما كتقدرش. دونك كنزولوا لا بتيت بول اللي كتكون تماك. اوكي لا سليف انا كنشوف على حساب البنات. لا سليف هذيك ملي كينقصوا من المعده. هذيك سا غير افاك لا شيروجي استيتيك. هذيك كيديروها سي الجراحه العامه. دونك كينقصوا من المعده باش الواحد كينقص في لو بوا. يعني راه ما كيديرهاش الدكتور بن موسى البنات.
لا ما كيديروها سي با دو لا شيرورجي استيتيك ما هذيك كيديروهاش طبان نتاع التجميل. التجميل لا كيديروها ولي سيغن. لي سيرن هو المشكل الكبير هما لي سيرن دونك سا ديبون هذاك كنا هضرنا فيه لا دارنيير فوا سكينه تو ترابيل كنا قلنا الا كانت بصح الزرقيه يا با غران شوز ا فير الا ملي كانت كان الزروقيه واش النعاس واش دي كومبليمون اليمونتير واش كاين اللي واش كيديروا شي كلينيك نوبات. كتكون ملي كتكون الزرقيه لتحت والفوق هذه كتكون وراثيه وهذيك مالوغوزمون يا تري بو افير واخا نديروا لا اللي بغينا كترجع وكتبقى. Par contre, des fois, quand on se replie, donc bien sûr, la fatigue, ça peut donner ça. Mais quand on a des sinusites, je dis quand on fait des sinusites de répétition, donc c'est très difficile à traiter avec les donc des fois, on peut faire du PRP, ça s'améliore, des injections d'oxygène liées à la carboxythérapie, ça s'améliore un petit peu. D'oxygène, de CO2, pardon. Les injections de CO2, pas mal de choses, mais il n'y a rien qui donne un résultat 100% efficace. Ce qu'on peut vraiment traiter dimanche, c'est ملي كتكون الحفره كدير لها دو فيلر et puis c'est tout et ça s'améliore. والغمازه هذوك ما كنديرهمش انا مش شتي علاش غنفسر لك علاش باسكو سوفون كيسولوني بزاف et c'est important de dire ça. دابا الغمازات الحقيقيين كيفاش كيكونوا انت عندك ولا ما عندكش؟ ما عرفتش انا يطلقوا في وسط الشحمه كاينين غير هما حشمانين يخرجوا. الغمازات الحقيقيين غنقول لك ملي كتضحك عاد كيبانوا ملي ما كتضحكش ما كيبانوش. هادوك اللي كنديروا جراحيا كيبانوا تكوني ضحكه ولا ما ضحكاش. دونك سي با ناتوريل فهمتي سي با كيك شوز كي سيمول لو ناتوريل دونك يكونوا محفرين واخا تكوني ما ضحكاش. دونك عليا انا ما كنديرهمش بحيث ما لقيناش اللي تكون باينه ناتوريل فهمتي اللي تبان لك ملي كتضحك. لانه هادشي كيخرج في لا طوندونس من بعد فاش تحيد لا طوندونس ديال الغمازه شنو نعمرو تما ينديروا لي السيما. هذيك كتوقع بزاف اوسي معايا دابا هي لا مود ومازال enfin il y a eu et il y a encore un petit peu la mode نتاع لا بيشيكتومي. شتي هاد لي بتيت بول كاين هنا واحد لي بتيت بول اللي كيكونوا هنا كلشي عنده دونك كتزولهم من الداخل نتاع لا بوش وملي كتزولهم هاد البلاصه كتدخل دونك كتولي دايره بحال هبطه اوكي دونك هذيك سي دير عليا يا دكتور جيت زوينه هذيك سي اللي كتعطي نتيجه مزيانه عند لي باسيونط اللي كيكون عندهم وجههم داير qui ont vraiment le visage اللي داير دونك ملي كيكون الوجه داير كتعطي ان جولي ريزولتا. باغ كونطخ الا درتيها اون باسيونط اللي ما عندهاش وجهها داير دونك كتعطيك ان ريزولتا كي با مال او ديبي مي ما تشوفش العمليه دابا شوفي راسك من دابا 5 سنين 7 سنين 10 سنين 20 عام دونك هاد البلاصه غتمشي وكتحفر كتمشي كتحفر دونك سي بور سا كو البنات ne vous laissez pas influencer غير باغ هاد لي زيفي دو مود دونك ديروا هذاك الشيء اللي معقدكم واللي الطبيب ديالكم كينصحكم مي ماشي هاد لي في دو مود اللي كتشوفوا بحال باغ اكزومبل دابا لو كات ايز كلشي بغا لو فوكسي ايز كلشي بغا لاي كم سا اوكي دونك من دابا تقريبا 15 ولا 20 طون غتلقى كلشي كم سا دونك سي دي زيفي دو مود هادوك دونك ملي كتكون الابليكاسيون اللي عندها لاي غون اللي كتكون عندها البنت عندها المراه ولا البنت عندها العين ديالها مدوره او لا هابطه بزاف بيان سور اون لو فيزون سا va s'améliorer مي با بور تو الموند ما تقدر دير شي حاجه اللي غديرها لكلشي فهمتي بصح لانه من بعد اون سو ريسومبل توس تقريبا سورتو في هادشي تاع الانستغرام انا وليت لما قيد سميت شي وحده كتجيني كلشي كيتابع مع كلشي. وبالنسبه كيكتبوا واحد البنات على حساب الشراطي البنات راه لي فيرجيتور راه الطبيب ما كيداويش لي فيرجيتور لا ماشي ستادير سي ديفيسيل ا تريتي هادو لا فيرجيتور هي شنو هي سي سيكاتريس في لابو دونك دابا بحال قلتي كيفاش غنداويو اون سيكاتريس دونك سي سيكاتريس ملي كتكون غير وحده اوكي مي ملي كتكون عندك لابو فيها 60 فيرجيتور اولا 80 اولا 120 من الوحده غادي يسدو في راس العام من الوحده ل 6 الصباح دوماج باسكو فرنسا غادي يسدو مع 11 مارس مع 9 غادي يسدو سكيفي ما كايناش لا فياشطه ما كاين والو مي عامره الدنيا عامره بزاف ابخي مشيت لعند واحد الطبيب دار التبييض شفتي كارلوس كتعرفو نو
واحد ان ميدسان مشهور عندهم الان دونتيست مشهور، دونتيست اختو دونتيست باسكو كيدير حتى لي سوا وداك التخربيق تاع الاختو دونتيست. عنده هنايا الكابيني ديالو، وعنده في مدريد كيدير اون سيمين هنايا وان سيمين في مدريد. درت عنده ان بلانشيمون دونتير. غير كي قول لي فولوور ديالك راك ما درتيش لي ليفر، سي لي ليفر ديالك ياك، حيت غيكونوا سولوك. لا راه ما شوف، كاينين شي وحدين اللي كيحلفوا انه سي با مي ليفر، لا لا يقولوا انا راه لا كنت غندير مي ليفر، راه غنديرهم عند الطبيب وغادي نصور لكم. non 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 c'est pas, c'est juste le rouge à lèvres ياك. سي جوست لي الغوج على اون بلوس. انت عارفه اللي جا دايره في بيكفيت، فين غادي ندير مليون اون بلوس؟ شوف فاش غادي نبي نديرهم انا، راه غادي نحطوا لهم اون بلوس. انا مقتنعه وانت مقتنع بلي ما غاديش باقي نديرهم. non non c'est bon، ما قلتها لك ديك المره، قلت لك راه با بيزون. بصح البنج موضعي فاش الشفط بنج موضعي لا سولوا على المونطون وي مي الشفط اللي كيكون لا ليبو كومبليت نو، سي ان انستيزي جينيرال. كوا دوطر كوم دكتور صراحه اكثر حبيبتي الالتهابات يا دكتور بنو زاهر، il y a docteur Beno Zahir qui est connecté, qui est un très très bon chirurgien sur Tanger. Consultation, les كنديروها online à distance وانا كنشوفها par vidéo, donc je peux déjà voir ce qu'elle a. كنهضروا معاها ومن بعد كنصيفطوا لها un devis. هو دابا هاد الكونسلطاسيون اللي فيها 3000 والزيت طلعت حتى 3800 دوزو خلصوا في الزومه البنات. ايوا ما غاديش نشدك. شكرا بزاف يا دكتور. À très bientôt سكينات، الله يفرحك. ميرسي بوكو. شكرا بزاف. من الايروبور لاكلينيك ان شاء الله. من الايروبور لاكلينيك كي ناخذ بيا نعيط لك ان شاء الله. Allez باي باي. يلا ميرسي بوكو. يلا شكرا بزاف. شكرا. Bye, au revoir.